بناتي كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اول حاجه بغيت نقول لكم شكرا بزاف للتعاليق ديالكم اللي خليتوا لي في اخر مقلب درت لكم اولا في الفيديو الاخير. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وشكرا للبنوتات اللي مشاو تابوناو عند اختي، الله يسهل عليكم. وما تنساوش الفيديوهات ديالي انكم تخليو لي بزاف بزاف ديال لايك، حيت فريمون كتفرحوني. الله يسهل على كل وحده فيكم خلات لي لايك. الحبانات ديالي قولوا لي كيفاش جاني الشعر. هذا البوكل اللي كتشوفوا دابا، ها نتوما هذا البوكل لي بوكل اللي كتشوفوهم دابا راهم صايبين طبيعيين بدون حراره، مازال منفوخين لحقاش يلا حليتهم. شوفوا يا البنات بدون حراره. بالنسبه للبنات اللي شي وحدين قال لي رجل لا البروتين راه ما كيبقاش الشعر قوي، هذه راه داك المره خواتاتي كان الشعر باقي فيه البروتين، يعني غسلته غير بالماسك حتى لدابا عاد غسلته بالشامبوان. شوفوا يا البنات ما بقاش لابط، بالعكس قوي وراه مصايب ما والو يا البنات. فقط اقسم بالله العلي العظيم فقط درت ليه ديك الطريقه ديال لي بوكل طبيعيين وخرج بحال هكايا. شوفوا يا البنات كيخرجوا واعرين بزاف. قولي في لي كومونتير كيفاش جاوني، والا بغيتوا الطريقه بلا ما تحرقي لا شعرك لا حتى شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير، كنحبكم كنموت عليكم. وكالعاده اش كتعرفوا عليا الهميزات. اليوم جبت لكم واحد الهمزه من داك الشعر فيه شي حاجه واعره بزاف. اي وحده فيكم ما خداماش جالسه بلا خدمه بلا ردمه، اولا ما كتبغيش تخدم على الناس، اولا ما عندهاش كيفاش دير وليداتها، جبت لكم واحد الخدمه اللي واعره غادي تخدمي من الدار. غادي نخلي لكم النمره اللي تواصلوا مع السيده مكتوبه هنايا في صندوق الوصف وفي اول تعليق. ولكن البنات اللي في اسبانيا وكاينين الناس اللي في اسبانيا وما عندهمش اوراق، الا كان عندك باسبور راه بامكانك تخدمي ويولي عندك واحد الصالير من الشهر للشهر، وتولي يعني تحقي ذاتك، تولي عندك واحد الصالير اللي تحكمي به كما بغيتي، ما تستنيش ان الراجل يعطيك. وحاجه اخرى خاصها تكون عندك فوق 18 عام عاد تقدري تخدمي هذه الخدمه. فالبدايه ديالي غادي نخلي لكم النمره ديال السيده في صندوق الوصف وفي اول تعليق ومكتوبه هنايا سيري وما تاكديش. الناس ديال اسبانيا اللي فوق 18 عام وحتى اللي عندهم باسبور وما عندهمش اوراق، حتى انت يا حبيبه ديالي تقدري تخدمي وتقدري تكوني راسك، حيت بزاف ديال الناس تما مجليين. سيري كبيده ديالي خذوا النمره ديال هاد السيده راه معقوله وعلى ضمانتي، كنعرفها عز المعرفه ومتتبعه ديالي وكنقول لها حتى هي الله يسهل عليك. فكبيده ديالي اي وحده فيكم كما قلت لكم بغات تخدم خدمه شريفه وخدمه اللي زوينه ويقدر يوصل لك الصالير، واحد الصالير اللي عالي تعيشي به انت وعائلتك وليداتك، تصرفي به على مهمتك، تشري اي حاجه بغيتيها، سيروا هضروا مع هاد السيده قولوا لها بغينا نخدموا. الناس ديال اسبانيا الناس حتى اللي عندهم باسبور وما عندهمش وريقات وفوق 18 عام بامكانكم تخدموا. قولوا رجل ما كتجيب لكمش لي ميزات. فنخلي لكم النمره ديال هاد السيده في صندوق الوصف وفي اول تعليق، والله يسهل على كل وحده فيكم. غادي نشارك معكم واحد المشتريات اللي خديتهم من شاهين. اكمله ديالي انا وليت كنشري الحوايج من شاهين، ما بقاوش كيصيفطوا هما للمغرب. باش تكونوا عارفين ما بقاوش كيكولابوريو مع المغاربه، يقدروا يكونوا كيكولابوريو مع المغاربه اللي على برا، ولكن في المغرب اقسم بالله البنات راه ما بقاوش كيديروا كولابوراسيون. فهاد الشيء شريته بفلوسي باش نجربوا لكم. اما انا لا كان عليا انا راه ندير المكياج ما نشريش وما نخسرش فلوسي، ولكن كنبغي نجرب على ودكم نتوما باش نعطيكم الراي ديالي الصريح. واليوم اول مغربيه واقيلا غادي تجرب المكياج ديال شاهين هي انا، اول مغربيه في المغرب، حيت المكياج في المغرب يلاه دخلوه. وقيلا غنكون انا اول مغربيه في المغرب غادي تجرب هذا المكياج هذا ديال شاهين. فغادي نوريه لكم وان شاء الله الا بغيتو ندير لكم فيديو وانا درت هذا المكياج كامل، يعني ندير لكم مكياج توتال بالمكياج ديال شاهين. نتسنى غير وصلني الفون دو تاع لان ديك المره ما كانش عندهم يلاه جابوه. وهذه المشتريات ديال شاهين ها هما هادو. وغادي نبداو باول باليت. سمعوا يا البنات خوتي، سمعوا ان شاء الله غيكونوا فيديوهات واعرين يا ربي ما يسبقنيش شي واحد ينقل لي الفكره. كاين دوك النقالات. ها هي البنات هاد الباليت هادي اللي غادي نخلي لكم لا فوتو ديالها هنايا. ها هي عرفتوا باش عجبوني البنات مغلفين، وغنخلي لكم حتى الثمن حيت كتقول لي رجبه خلي لنا الثمن. مغلفه يعني ما تهرس مع والو. شوفوا ها هي البنات كبيره، ما توقعتش انها تكون كبيره حتى لهالدرجه وحق الله. عرفتوا كبيره. سمعوا هذه باليت ديال هانتوما اخواتي شوفوا شحال كبيره واعره او كتجي فحال هكايا، فيها لي هايلايت انايا وفيها فرجو وفيها الهايلايتر وفيها الكونتورينغ. عرفتوا يا البنات واعره بزاف، فاتتي حماقوا عليها. اوبس شوفوا يا البنات عرفتوا بيغمونطي بزاف
بزاف بزاف. الالوان ديالها راه فونسي اكثر من هكايا، غير ما كيبانوش الالوان ديالها راه فونسي. شوفوا يا البنات، ما غاديش يبان لكم حيت هذا كونتور. المهم نشوف نديرو في يدي. هانتوما هذا كونتور خفيف، وهذا الهايلايت. عرفتوا الهايلايت ديالها؟ شوفوا خطير يا البنات بزاف فيها. شوف عرفتوا واعر يا البنات. هذه تنصحكم بها اي وحده عندها كارت انترناسيونال، تنصحكم بها ان شاء الله. كنفكر انني نبقى نبيع ونشري في هاد التخربيق هذا بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش كارت انترناسيونال. عرفتوا يا البنات واعر. نشوف واعر هاد لاباليت. وغادي ندوزو لحاجه واحده اخرى خرجت لكم شويه ان شاء الله. ندير لكم اصوات الاكل داكشي واعر. خديت هاد لي فوسيل اللي غنخلي لكم التصويره ديالهم هنا، وغادي نخلي لكم حتى الثمن ديالهم. شوفوا يا البنات واعرين، دايرين بحال القطيطات، خفاف ورخاص بزاف. شوفوا يا البنات، شوفوا كي دايرين بحال ديال القطيطات. هانتوما دايرين بحال ديال القطيطات مجبدين، كيجيو خفاف من القدام وما كيبانوش ميكا يا البنات ولا معيقين. كيجيو خفاف من القدام ومن التحت مجبدين، يعطيو داك الافي ديال عوينات القطيطه. فنين ورخاص. كنصحكم بالشفار ديالهم، ديروهم بزاف ديال المرات وتفكروني شحال من مره كنبقى نديرهم ونعاود متشوقه نديرهم. كيجيو هذا مع مكياج خفيف وشويه الايلاينر، كيجيو خطير. شويه الايلاينر زعما هكا غير شريطه. ندوزو اخواتاتي لهاد البلاش هذا. هانتوما فراسكم انا النهار كامل وانا كنتسنى الشتا تصحى، واخا انا كنموت على الشتا، وكنبقى تنقول يا ربي تصحي غير نصور وترجعوا حتى بابا تيجي ينعس انا عاد كنوض. فهاد البلاش هذا غادي نخلي لكم البنات لا ريفيرونس اللي خديت، او نخلي لكم لا فوتو ونخلي لكم حتى الثمن ديالو. اول حاجه لاحظتها في شيئين هما يعني مسمين شي غلام، يعني كيقلدوا هما الماركات العالميه بحال هدى بيوتي، فانتي بيوتي، مو ديك تخربق كامل. الباكاجين ديالهم يا البنات خطير. نشوف الضو زايد. الباكاجين ديالهم يا البنات شوف، الباكاجين خطير بزاف اكثر من اللي كتخيلوا. كلاس واحد الدرجه خياليه. تفكرت نضاضر البنات، انا عرفتوا انا خصني ندير نضاضر لانهم انتي وقفلي وانتم كتقولوا لي رجوه راهم تيقنطونا. يعني الرينغ لايت خصني ندورها شويه هكايا عاد نتقابل. انا غندورها نجرب ونرجع لكم. والو يا البنات مع ذلك عكسه ليا. الناس اللي كيسولوا على الكادر ديالي خديته من الخبازه خبازات مول. بالنسبه للناس اللي يسولوني خبازات مول الخبازات، المهم مول اللي كاين تما عند واحد السيد واحد اللي كاين تما، خديته من عندهم. فريمون واعرين بزاف، كيجيو معليناش. غنوريكم هذا الهايلا نفرجوا اللون ديالو واعر بزاف. شوف عرفتوا فن يا البنات، واعر كيجي خطير. ان شاء الله غندير لكم مكياج توتال بهذا الشيء ديال شيء كامل يوصلني غير فون دو تان. شوفوا يا البنات خطير. وفيه المرايه اللي غادي نحيد هذه، فيه هذه المرايه المهم غتعكس لكم الضو. ها هي المرايه. عرفتوا الباكاجين خطير وكان رخيص بزاف صراحه. عندهم مكياج رخيص وجوده ديالو واعر بزاف. احق نجرب لكم هذا البيغمونطاسيون ديالو. هانتوما شفتوا صراحه واعر. نديرو في يدي. عرفتوا راه بيغمونطي راه غنعضو بزاف ما كيبانش. بلاتي نقوي لكم. هانتوما باش يبان لكم. شفتوا اللون ديالو تقريبا بيش. عرفتوا واعر بزاف. عرفتوا راه بيغمونطي راه ما تيبانش حيت انا دايره الاضاءه بزاف لان الالوان شويه تيكشفوا. وغادي ندوزو لهذا القلم ديال الحواجب اللي حمقني وسطاني اللي هو هذا. غنخليكم الثمن ديالو والتصويره. هو هذا قلم ديال الحواجب وكان رخيص بزاف. انا خديت لا ريفيرونس 801 كوفي. هانتوما ها هو كيفاش كيجي. شفتوا شد الضفر ديالي تقطع ها كيفاش كيجي. وكتجي فيه الشيته هكا. والمنجاره باش عجبني دايرين فيه المنجاره ماشي عتقي تقلبي. ديجا جربته وغادي نجربو لكم وغتشوفوا اللون خطير بزاف. شوفوا ماشي ميدم اللي تيبقاو الحجبان ديالكم ملبطين، هو هذاك. عرفتوا داير بحال واحد
بحال واحد القلم ديال اسونس. المهم البنات اللون ديالو راه واعر، يمكن هنا كيلون شي تيبان شي قهوي في الشكل، ولكن هنا راه اللون ديالو كيحمق. هذاك اللون اللي كيفاش كيقولوا كري بارد خزي، ما عرفتش كيفاش نعت لكم. ان شاء الله غنجرب لكم ماكياج كامل بشي نقولها لي في الكومونتير، دير شي وحده فيكم تكتب، وانا غادي اللي زعما اللي دار جيم غادي نعرف انكم بغيتوه ان شاء الله يوصلني فون دو تا. وغادي نجرب هاد الماسكار، نجرب على لكم هاد الماسكارا هادي، ها هي. المهم نخلي لكم لا فوتو الثمن، ها هي شفتوا شتا كتصب يا البنات، اللي خاصني نسالي حتى تقدروا تسمعوا. ها نتوما شوفوا الباكاجين كلاس يا البنات، شفتوا وعندهم مراعي زعما هنا كتبي ما كتوري حتى حاجه، والشيته ديالو كتجي فحال هكا بانسو ولا اش كيقولوا لي، كيجي فحال هكايا. وهذه شفتهم شكروها بزاف البنات. اي وحده فيكم كتشري من شائين تمشي تشوف تصاور لي فوتو ريال وتشوف لي كومونتير باش ما تقلبوش ثقيله. وهذه ووتر بروف قالك. وغادي نوريكم هذا اشنو هذا، ما عقلتش ما هذا كونسيلر، ها هو شوفوا. غادي نخلي لكم الثمن هنا، وشوفوا لي عفوا شوفوا لي الباكاجين. والبنات قولوا لي واش ندير لكم تحدي ديال الاندومي ياكو في الحار، وندير لكم اصوات الاكل، هي هذيك تحدي الاندومي بصوت الاكل باش تسمعوا. شوفوا هذا الكونسيلر هذا شنو قاسو هنا، هانتوما انا لا ريفيرونس اللي خديت ما عقلتش والله ما عقلت، بلاتي نوريها لكم. خديت 01 كاين ناخذ واقيلا اللون ناصح كيجي فحال هكا. وشت واحد اللبنانيه شهد ناصر ولا ما عرفتش سميتها، هي اللي شكرات الماكياج ديال شائين، فعليها انا زعمت عليه. هانتوما انا غادي نجرب لكم، كيبان كوفرون شوفوا يا البنات، وهذا كيبان كوفرون بزاف يعني ماشي شفاف، درت غير شويه يعني وعطاني. وغادي ندوزو لحاجه اخرى، وهي شنو هذا، هذا غلوس مات. غنوريكم لا فوتو ديالو هنايا وحتى الثمن. ها هو شوفوا الباكاجين داكشي كلاس، بحال شارين شي حاجه، بحال شارين هدى بيوتي فانتي بيوتي، داكشي واعر بزاف صراحه. باكاجين روعه. لا ريفيرونس اللي خديت قطعتها 207 وقيله، ساندرا بينك ولا ما عرفتش شنو هذيك، ما علينا. شتيوا كتصب واقيلا ما كتسمعوهاش حيت دايره الباف الميكرو. شوفوا يا البنات الباكاجين شحال واعر، شوفوا شحال واعر بزاف بزاف فن وثقيل. فيه هكايا غلوس عادي، الا بغيتي ديري هذا ملي يولي مات ديري فوقو. هانتوما واش كيبان لكم، المهم غاديش يبان حيت ترونسبارون. وهذا ها هو اللون شفتوا، ونشم الريحه ديالو حيت داك النهار ما خوتي اللي حلوه داكشي انا ما شميتوش. الريحه ديالو ما بيهاش ماشي فيه شي ريحه ديال الفريز ولا شي حاجه. عجبني البانسو واعر يا بنات، البانسو شوفوا واعر البانسو. ها هو اللون كيحمقني هذا اللون هذا كاشيري، شفتوا كاشيري ناصح. هذا اللون هو اللي خارج دابا. ماكياج ديال شائين غنديرو شي بواطه بوحديتها. وغندوزو لاخر حاجه واللي هي هذا الايلاينر هذا. ها هو حتى هذا شكروه بزاف المصريات واللبنانيات. وهذه البنات غنخلي لكم لا فوتو ديالو وحتى الثمن. هذا شفتهم كيشكروه بزاف في لي كومونتير، وشفت حتى ديك المصريه كتشكرو، هنديه ولا لبنانيه ولا ما عرفتش هاد اللعيبه ديالاش. هذه زعما هي اللي كتحرك ملي كيخوى كتسمعوا. ها هو البانسو ديالو واعر، هذه بالنسبه للمبتدئات البانسو ديالو واعر بزاف بزاف بزاف. وغادي نجربو، ديجا جربته انا داك النهار واو واعر صراحه. شوفوا يا البنات، وي كان يدي غتعوق مو عرفتي يا البنات، خطير اسود. وداك المره ووتر بروف واقيلا بلاتي، ووتر بروف. داك المره يا البنات وحق الله ملي جربته انايا في يدي والله ما بغات تحيد حتى للغد، وبقيت نحك عاد حيدات. شوفوا يا البنات واعر بزاف بزاف. شفتوا واعر عرفتو كيما رسمتوه تيجي. ها نتوما شوفوا هذا
كيما رسمته هي البنات تيجي فريمون عجبني هذا بزاف. عرفتو ثقيل بحال ديال الحديد ولا ما نعرف، ما فهمتش ثقيل. فكذا ديالي وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كان هذا هو المكياج ديال شائين اللي خديت من عندهم، بغيت نجربو ليكم وتشوفوا واش يعني نشوف الاثمنه وداكشي، ولكن رانا مازال ما جربت لا والو. فغيوصلني الفون دو تان غادي نوريه لكم وغادي ندير لكم مكياج كامل بشائين ونعطيكم الراي ديالي صريح، ونبقى به هكا نخرج به اولا ما نخرجش به، نوريكم غير هكا على حسب زعما الوضعيه اللي غادي نكون فيها. فما تنساوش اخواتي انكم تخليو لي بزاف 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 ديال لي لايك، فريمون كتفرحوني. ما بقى والو نوصلوا 400 بارطاجيو الله يسهل عليكم. شكرا لاي وحده تفرجت فيا، تيدوز بحال الشعه تنتخلع. شكرا لاي وحده تفرجت فيا، الله يسهل عليكم. اللي ما دير الحنه، اللي كتقرا، اللي كتخدم، شكرا لكم بزاف. نتوما عائلتي الثانيه كنبغيكم بزاف. اي وحده كتكتب لي كومونتير، اي وحده كتكتب لي تعليق في انستغرام، اي وحده فيكم كتخلي لي ميساج، كنموت عليكم كامل. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي. ما تنساوش انكم تعطيونا الافكار ديال المقالب اللي نديرهم لماما، ندير لها شي مقلب خطير. بيزو ليكم، سلامه.